سلام البنات، جيسبر تكونوا بيان، عيطتوا بيان ايتو. عندي صافي لونطون ما حطيت لكمش اون فيديو. راح نكمل لكم كوسميتيك تاعي. مي هذا لو كوسميتيك ماشي كوسميتيك تاع الجهاز وماشي كوسميتيك تاع الشعر، هذا لو كوسميتيك اللي نستعملوه شاك جور. دونك نبداو. عندي هاد لابوشيت نحط فيها لو ميك اب تاعي، بارفوا كي نحب نخبيه ايتو. فوالا. عندي هاد لو سافون تاع دوف نستعملو بوغ tous les jours باردون. عندي هاد لو ستيك انصحكم تاني بزاف بيه، بلوس لو ستيك اللي هضرنا عليه لا فوا باسي اللي هو لو ستيك تاع سامكس بلو. دونك هذا ثاني تاع ريكسونا انا نستعملو شاك جور. وهنا لي ديودورون ننصحكم بزاف بهاد لي ديودورون تاع دوف. نستعملوهم بوغ tous les jours. فيهم ريحه الصابون، تحسوا فيهم ريحه النقاء ايتو. دونك هنا عندنا لي كريم هيدراتونت. عندي هذه تاع ديما الكوبا شير دير 10000. عندي هذه تاع نيفيا. دونك تاع ديما بال هذه نستعملها بوغ tous les jours surtout pour les mains et le corps. وهذه نستعملها même pour le visage. عندي هذه نستعملها في لو روتين ديبيلاسيون تاعي. الواكس فيغ هذا بزاف مليح، خير من لاسيغ اورينتال اللي مالفين نستعملوها. هاك فوالا. هنا نبداو. هادو بوغ مي شوفو نستعمل هاد لا بروس بزاف مليحه، انا مساعدتني. عندي هاد لو سيروم تالمون نحبو بزاف. فوالا كنت تشوفو قريب يكمل تاع توب ماجيك، فوالا البلو. وعندي هذا لاك بور مي شوفو توجور نستعملو غير كي تعود عندي مناسبه ايتو. فوالا. هنا نروحو لي برودوي كوسميتيك بلوتو ميك اب اللي عندنا. راح نبدا لكم بلي فيسيل. فوالا انا هذا سي لان دو مي كود كار، نحبو بزاف. يطلع شوافر بيان، لا بروس تاعو بزاف هايله، ما يطلعش، يشيح غابيدمون ويتنحى فاسيلمون. دونك هذا سي لو توب حتى لدركا اللي شفتهم وجربتهم. هادو اوسي هذا تاع نايكد ما نستعملوش بزاف باسكو ما عجبنيش بزاف، يجي ليكيد وما يشيحش بالخف، دونك ما نستعملوش بزاف. وهذا بزاف نحبوه بصح شويه ينصل لي شوافري. فوالا. هنا نرجعوا لي كريون اللي عندي. انا هاد الكريون مارون نستعملو باش ندير به لي سورسيل تاعي، جاي كيما لا كولور تاع لي سورسيل تاعي. كاين هادو تاني، هذا لو نوار، هذا لو نوار. هذا ما والمنيش بزاف باسكو جاي فونسي بزاف لي سورسيل تاعي. دونك فوالا. هنا لي بروس تاع البلوش، عندي هذه وعندي هذه، نستعملهم بور tous les jours. فوالا. مانون عندنا هاد لي سورسيل كوبي، هاد الشوافر نستعملهم غير كي تعود عندي مناسبه ايتو. دوك نرجعوا لي فون دو تان. نبداو بالفون دو تان الاول، هذا تاع سيفورا. انا نستعملو بزاف في الصيف باسكو نحب نكون برونزي ايتو، هو على كولور تاعو جايه شويه فونسي، معليش دوك نشوفوها مع بعضنا. فوالا. هاوليكم تاع سيفورا، سي با نيميرو 32. قلتلكم جاي شويه برونزي على لابو تاعي. هاد لو برايمر نستعملو، ما عنديش بزاف اللي بديت نستعملو. فوالا تاع ايفر بيوتي كما راكم تشوفوا. عندي هاد لو فون دو تاع افينيتون تاع ماريبل. ما كنتش نستعملو بزاف باسكو كان يبان لي عاقد في الشتاء، مي دركا في الصيف راح نولي نستعملو باسكو عادي يبان لي ديجا. وهذا لو كريم فون دو تان نستعملو بريسك شاك جور تاع بور بيبي مينيرال. فوالا. فون دو تان ساش نستعمل هذه تاع هدى بيوتي. فوالا كيما راكم تشوفوا راهي قريب تخلص لي، انا ما نحبها بزاف وتوالمني.
concernant هادو عندي contouring bronzer blush و highlighter voilà palette فيها les quatre en même temps. عندي هذا bronzer en même temps blush جاي في la couleur c'est le bronze surtout في الصيف هذا يولي لي برونات beaucoup plus. عندي هذا هايلايتر في واحد لا كولور بزاف هايله شوفوها مع بعضنا بيغمونطاسيون تاعو هايله فوالا لا بيغمونطاسيون تاعو جو سي با لكن راهي تبان لكم في الضوء دونك هكا. هنا راح نستعملو لي روج على لافغ تاعنا راح نشوفوهم. عندي لي روج على لافغ هادو كيما بعضهم هادو لي ليبستيك انا نستعملهم غير في الشتاء باسكو يكونوا شويه مزيتين. عندي هذا في فوالا بوردو وعندي هذا في الغوز بونبون دونك هادو سورتو العراس لي كولور فونسي كيما نعرفو فوالا. عندي هذا اوسي جاي بوردو فونسي فوالا بلا ما ننساو هذا كيما نقولوها تاع قطيفات في الغوج فوالا. عندي هذا في لو موف شي با لا كان يبان لكم بصح لا كولور تاعو بزاف هايله كيما نديرو وين نخرج يسقسيوني وين شريتيه. ودركا نروحو لتاع تو لي جور انا نستعمل لي كولور هادو نيود لي نحبهم ما يبانوش بزاف فوالا بزاف هايل. هذا مام هذا تاع ايفر بيوتي 228 فوالا ما يبانش بزاف en même temps couleur claire تاع الصيف. وعندي هادو المات تاني نستعملهم تاع تو لي جور جو سي با لا كان نقدر ندير لكم منهم فوالا لي كولور نيود اللي نستعملهم شاك جور. هذا في المارون تاع ماك عندي هذا في الغاز كلاغ كما رانا نشوفو. وعندي هذا لو ديرني لي كولور نيود توجور رايح للغاز. ودركا راح نروحو لي فيرني تاعي اللي نستعملهم فوالا كما راكم تشوفوا بديتهم هاد لابوشيت نحطهم فيها. نبداو برومييرمون بهذا دو سولفون تاع كونفورت بزاف يعجبني ينحي الفيرني فاسيلمون فوالا. نروحو لي فيرني فوالا كما راكم تشوفوا. عندي هادو لي غري نحبهم بزاف هادي ارجونتي هادي غري فوالا تاع بوليش نايل هاني شحال نخبيهم او ميم طون. عندي هاد لي دو نوار فوالا تاع بيو. عندي هادو في الغاز هادي كما راكم تشوفوا في الغاز تاع بي او في. هاد لي فيرني بزاف ملاح تاع بي او في جابو سوكسي ديرنييرمون. عندي هادو في الغاز ان بو فونسي هادي تاع بيبي في الموف بلا ما ننسى هاد البوردو اللي نحبهم بزاف فوالا. وهذه تاني عندي هذه الموف كلاغ راهو طونطونس هاد الصيف كيما على بالكم بكل تاع بيو. عندي هذه الغوج فوالا تاع فلورمار بزاف مليحه. بوردو تاع بيو في هذا الاخر اللي كنت شريته.
عندي هذه بيبي رومانتيك غاز كلار، لا كولور هايله تاعها تاع صيف. وعندي هذه النيود تاع توب ليدي في المارون هكذا، كولور تاع تو لي جور. فوالا هكذا نكونوا كملنا لا فيديو تاعنا تاع الكوسميتيك تاع تو لي جور. مازال ان شاء الله نحط لكم اون دوزيام فيديو تاع لي برودوي كوسميتيك تاعي تاع الشارع. استناوني هاد الايامات. جيسبر تكون لا فيديو عجبتكم. ما تنساونيش بجام ابوني لاشين اي بارطاجي لو ماكسيموم.